إياب الخلق إليكم وحسابهم عليكم. إياب الخلق إليكم وحسابهم عليكم. الجزء الأول من المعادلة هم أولياء النعم، يعني ما من نعمة في هذا الوجود إلا وهي منهم وهم أولياؤها وهم سادتها، فكل النعم منهم. والمنعم من حقه أن يكون محاسبا. أولياء النعم زائد إياب الخلق إليكم وحسابهم عليكم. إياب الخلق إليكم هذا هو نفس المضمون إنا لكم وإنا إليكم راجعون. إنا لكم وإنا إليكم راجعون. وما معنى الإياب؟ الإياب الرجوع. إياب الخلق إليكم يعني هذا الخلق لكم وإليكم راجعون. إنا لكم وإنا إليكم راجعون، والنهايات عندكم والحساب عليكم أيضا. فهذه هي الولاية التكوينية عند الشيعة، أن الأئمة يشاركون الله تبارك وتعالى عياذا بالله في جميع خلقه، لهم سيطرة عامة على جميع المخلوقات، والله سبحانه وتعالى يقول في كتابه ولا يشرك في حكمه أحدا. يزعمون أن هذه النعم التي قد تكون للإنسان كل هذه النعم من الأئمة فهم المستحقون للولاية التكوينية. هذه الولاية لم يقل بها مشرك قريش، ولكن الشيعة قالوا بها. والحكم لك أيها المشاهد، هل هذه العقائد عقائد صحيحة موافقة للقرآن الكريم؟